السلام عليكم، مرحبا بكم في اكاديميه ستورينا. ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نليو لا سوسيتي دي ليفريزون اوبراترا مع لا بوتيك ديالكم اللي مفتوحه في ستورينا. دونك كتجيو ديريكتومون لا ليفريزون ليست دي سوسيتي، كطلع عندكم لا ليست بحال هكا. ديجا هادو كتلقاوهم باغ ديفو في لا بوتيك ديالكم، ديك الساعه تقدروا تبدلوا لهادي لو نو اتسيتيرا. اوبراترا كتكونيكتا ديريكتومون، يعني كديروا كونيكتي. اون فوا كديروا كونيكتي كطلع عندكم هاد لاسباس هذا. الا كنتو ديجا كليون ديال اوبراترا كتختاروا ديجا كليون دو اوبراترا. الا كنتو يلا غادي تانسكريو مع لا سوسيتي دو ليفريزون اوبراترا فكديروا نوفو كليون. دونك انا غنوريكم ديجا كليون دو اوبراترا. كيطلبوا لكم ان ميل، كتدخلوا ليميل ديالكم اللي هو نفسه باش تسجلتوا النهار الاول في اوبراترا. ابخي كتدخلوا لا فيل اللي نتوما كتليفريو منها، كديروا كونفيرمي. هذا الا كنتو ديجا نتوما دايرين ان كونطرا مع اوبراترا وديجا قبل من ستورينو كتعاملوا مع اوبراترا. سينو الا كنتو ان نوفو كليون بحال كيما انا دابا هاد لو كونط هذا، يلاه غادي ندير لانسكريبسيون ان نوفو كليون. دونك كتكليكي نوفو كليون، غنعمر معكم هاد لي زانفورماسيون وغتشوفوا لي زيتاب الماجيين. كتاجوتيو لي كوردوني ديالكم. دونك عندنا لو بري اوريجينال اللي هو لو بري اللي ديجا فيكسي بار لا سوسيتي اوبراترا. كاين لي بري شونجي. علاش لي بري شونجي؟ باش نتوما الا بغيتو تشونجيو لي بري، باغ اكزومبل عندكم دي فيل هنايا مثلا شفشاون، نتوما بغيتو تليفريو ليها ب 50 درهم. دونك غادي تجيو هنا تو سامبلومون تكتبوا 50 وكيتافيكتا، يعني ما غاديش تبقى 45 تخلصوها نتوما لا سوسيتي دو ليفريزون، مي تقدروا نتوما تخلصوا عند لو كليون ديالكم 50. دونك il y a une marge ديال 5 درهم. هاد القضيه اللي بغيتو ديروها هكا مانيوال، يعني كل فيل تشوفوا نتوما شحال بغيتو تزيدوا ولا تنقصوا. سينو باغ اكزومبل الا كنتو بغيتو تاجوتيو مثلا واحد لا سوم على لونسومبل دي فيل، فكديروا بلس باغ اكزومبل بلس 5 درهم، كديروا ابليكي فكتابليكا لكلشي. يعني بلاصه 45 في سبت القردان كتولي 50 درهم، باغ اكزومبل بلاصه 35 في تازا كتولي ب40، بلاصه 50 في بوجدور كتولي ب55 اتسيتيرا. سينو كما قلت لكم تقدروا ديروها مانيوال، كل فيل كتحدوا ليها نتوما لو بري اللي بغيتو. سينو الا كنتو باغ اكزومبل نتوما باغيين انه لي فيل كاملين تنقصوا ليهم لا ليفريزون، مثلا بغيتو تنقصوا شي 5 درهم ولا 10 درهم على كل فيل، فكديروا موان 5 ابليكي. كما كتلاحظوا هي تنقصات بلاصه 45 ولات 40، بلاصه باغ اكزومبل هنا 35 في بني ملال ولات غير 30. هاد لي بري اوريجينال هو لو بري اللي ديجا اوبراترا حطاتو باغ ديفو، وهاد لي بري شونجي هما لي بري اللي غيبانوا لي كليون ديالكم نتوما. هما دي بري نتوما اللي ديفينيتيوهم باش يبانوا لو كليون عندكم. باغ اكزومبل انا غادي نرجعها نخليها 0 اون ابليكي. كما كتشوفوا هنايا ليفريزون غراتويت، يعني 0 درهم. الا بيديروا ليفريزون فيكس مثلا في جو با مثلا كتليفريو ب 39 كتابليكيو 39 كلشي. سينو غندير بلس 0 باش هكا يرجعوا لي لي بري كيما هما العاديين اللي ديجا ديفيني باغ اوبراترا. باغ اكزومبل انا اختاريت لا فيل دو ليفريزون هي غابه، يعني لا ليفريزون غتكون من غابه لدوطخ فيل. من غابه لغابه باغ اكزومبل هما ديجا مفيكسين 20 درهم، انا بغيت ندير باغ اكزومبل لا ليفريزون غراتويت في لا فيل ديالي، غندير 0. غابه كازا باغ اكزومبل غندير 25. يعني نتوما كتحدوا. غابه صالي غندير باغ اكزومبل 25، قنيطره 25، وهي غادا يعني كتحدوا تفيكسيو نتوما لي بري اللي بغيتو. ابري كديروا ابليكي لا موديفيكاسيون. ديجا لي فيل اللي عند اوبراترا كيكونوا ديجا كوشي باغ ديفو وفيهم لي بري اللي حددتو. كنديروا ابليكي لي موديفيكاسيون صافي كوم سا كيكونوا تسجلوا لي فيل كاملين. الا مشينا دابا لا ليست دي سوسيتي فغنلقاوها كونيكتي
53 فيل اللي عندها، وهاد لا سوسيتي الاخرى تقدروا تشونجيوها.